أم الملك المغربي محمد السادس لاله لطيفة أم الشرفاء، هي أم الملك محمد السادس اللي تعرفت بلقب أم الشرفاء لاله لطيفة. الأصل ديالها من مدينة القارة بالضبط من أولاد زيان، يعني أصلها أمازيغي. تزادت سنة 1946 والاسم الحقيقي ديالها هو فاطمة حم، ولكن تعرفت بلقب لاله لطيفة باش تجنب الخلط بين الزوجة الأولى للملك الراحل الحسن الثاني لاله فاطمة أمهرو. ولدت من الملك الحسن الثاني 5 ديال الأولاد اللي هما الملك المغربي محمد السادس والاخ ديالو المولاي رشيد والاميرات لاله حسناء ولاله اسماء ولاله مريم. وما كانتش كتبغي تبان بزاف الا في الحفلات الرسمية والخاصة، وبانت في صوره واحدة فقط وهي في حفل زواج بنتها الاميرة لاله حسناء. وفي سنة 1961 دخلت القصر الملكي مع بنت عمها، وتما فين غادي يشوفها الملك الراحل الحسن الثاني وغادي يتعجب بالشخصية القوية اللي كانت عندها. والله يرحم ام الامراء لاله لطيفة ويرحم جميع اسره الملكية.